السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيصبحتوا؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم كانت عندي هاد 4 ربطات تاع السلق، نقيتهم. راكم تعرفوا يجوا فيهم يعني حشيش، اوراق مشي ملاح. بقيت هكا نقي فيهم. والسلق كذلك مفيد، فيه فيتامينات ملاح للجسم، يعني راه الوقت تاعه اي واحد يعني يدخله في نظامه الغذائي. هو يجي كراتانش، بيجي هكا ديبولات باللحم، يعني طيبوه يعني بالبيض، يعني عندها عدة وصفات. أنا اليوم درت وصفة يعني سهلة وبسيطة، يعني ما طولت معكم. بعد ما نقيته كاع، ومن بعد نقص له هذوك العيدان، خاطش هذوك يجوا قاصحين في الطياب، ما يطيبوش مليح. بعد ما غسلته هكا وقطعته، من بعد قليت البصل ولا الحرور، خاطر البصل والثوم يمد يعني طعم حلو للأكلة اللي ديروها. يعني ما تبغيش دير هكا، ما دير، كل واحد وكيفاش يبغي. صورت معكم برك يعني مقاطع كيفاش طيبوها. درت معاها الحار اللي يبغي الحار، وديروا معاها، درت معاها صلصة طماطم جاهزة. بعد ما طابت هذيك البصلة وتقلت، ضفت لها السلق، وخليته هكا يطيب. وكان هذا هو فطوري. جبت لكم كذلك وصفة شتوية يعني للسعال، اللي عنده السعال في هذا الشتاء، للكبار فقط. كنت تعرفوا مع البرد الناس قاع يعانوا من نزلة البرد والسعال، خصوصا السعال. هذه الوصفة أنا مجربة، تاخذوا
هاد الفانيلا، يعني ما تستهينوش بالمكونات، تقولوا فاني تجي في الحلويات. يعني هذا التجربة أنا جربتها عدة مرات ونافعة للكبار فقط. تاخذوا كاس حليب ساخن في الليل قبل ما ترقدوا، وديروا له هاد الساشي تاع الفاني، يعني تشربوه برك مرتين ولا وربي يجيب الشفاء ان شاء الله. وديروا الزنجبيل، اللي عنده زنجبيل يعني طازج احسن احسن احسن، واللي عنده كذلك هذوك تاع الساشي، هذوك ثاني يجوا حارين يعني ملاح، يجبروا هكا الصدر وكل شيء من الكحة. مغرف هكا تاع سكينجبير، ونديروها في هذاك الحليب ونخلط مع الفاني. ومن بعد نجيب العسل. عسل يعني كل واحد ولا، يعني مهم يكون عسل حر. أنا عندي هذا عسل أبيض، يعني درت منه شوية. يعني ديروا ملعقة على حساب هكا. شوفوا هذا العسل أنا أول مرة يعني نستعمله، عسل أبيض. يعني العسل مليح هكا الحلاقة من أي ألم يكون عندكم في الدراجة في الحلاقة، سيرتو مع هذا البرد، يعني مفيد جدا. والسكينجبير كذلك مليح، يدفي الصدر، يعني يقلع شوية البرد من هذاك الكحة وكاع، يقلع لك البرد هذاك. اللي ما ينجملهش يعني ما يشقاش يديره، وربي يجيب الشفاء. وصفة يعني في سبيل الله، درتها للناس اللي مرضى، خصوصا في هذا الشتاء. يعني الناس تجيهم كاين فيه الحساسية تاع الصدر، كاين عدة وصفات إن شاء الله كل مرة ونزلكم وصفة. وربي يشفي جميع مرضى المسلمين أجمعين. ادعوا لي كذلك أنا معكم بالشفاء. مع السلامة، إلى فيديو آخر إن شاء الله. تنسونيش بلايكاتكم واشتراكاتكم في القناة، قناتي جديدة. مع السلامة.